عليكم، مرحبا بكم من جديد. معكم زهرة من قناة ريحة الجزائر في اسبانيا. اهلا بكم واهلا بكل واحد راهو يتفرج فيا. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي خرجتكم فيه اليوم لل centre commercial المعروف والمشهور هنا في فالنسيا المسمى بونايري. مرحبا بكم في بونايري. مرحبا بكم معايا في نهار اليوم لاني خرجت وخرجت معايا الاطفال. كان لازم عليا نشري لهم بعض ملابس الشتاء، وجيت لهنايا لهدايا بونايري، اكبر centre commercial لهنا في فالونس. هو جاي مفتوح وفيه بزاف les vitrines، فيه تقريبا كل les marques اللي تعرفوهم. وكما راكم تلاحظوا كانت الجولة هنايا جولة يوم السبت، والسبت معروف بالغاشي ديالو، كان بزاف الناس اللي خرجوا. ورغم خوفنا من الوباء هدايا الا انه لازم علينا نخرجوا ونقضيو اشغالنا. كما قلت لكم خصوني هنايا ملابس الشتاء للدراري، وكان لازم عليا نخرج. وانا كثرتها جيت لهنا البونايري على جال بريمارك باش نروح لها ونحوس على الدراري الامور اللي يحتاجوهم، وخرجتكم وجبتكم معايا. انا في الحقيقة ما نحبش نخرج بيوم السبت لانه يكون فيه الناس بزاف. لاحظوا لهنايا كيفاش الناس راهم دايرين la chaîne عند الباب من برا، مازال ما دخلوش لهنا ويديروا la chaîne لانهم منعوا، داروا عدد محدد للناس اللي يدخلوا داخل les vitrines. ماشي اي واحد يقدر يدخل، لازم يخرج groupe باش يدخل groupe. ليفتي تعجبني وكنت حابة ندخلها، وكي شفت هذيك la chaîne رحت من تما وما حبيتش ندخل لها. بونايري ماشي غير للقضيان برك، يعني الانسان يحب يغير الجو، يحب يحوس، يحب يبدل مع الاطفال. مليح واحد يخرج ليها لانه الاسم على مسمى هي بونايري، معناتها الهواء الجميل. وصح المنطقة فيها نسمه الهواء ديالها مميزة. نخليكم مع هذا المنظر. Sí, no han llegado todavía, ¿o qué? قلت لكم بونايري هي مكان التحواس، راكم تشوفوا الفوقه كاين les restaurants اللي حاب يتعشى لتما. وانايا لهنايا جيت كثرتها على جال الدراري باش نقضي لهم، واني رايحة لبريمارك كيما راهي تبان لكم. اول ما دخلت البريمارك رحت direct للطابق الفوقاني وين كاين ملابس الاولاد. قلت لكم لهنا جينا على جال ملابس الاولاد، رام لهنا كاين كل خير، انسان واش يعجبو برك. واختار هاد الملابس هادو اللي عجبوه. خليته يروح يقيس هاد الحوايج وانا كملت الجولة ديالي، نوري لكم بعض الامور اللي عجبوني. شوفوا هنايا كاين هادوما اللي مدايرينهم oferta. ولهنايا راني جبتكم لهادوما الملابس الرجاليه، كاين هادو les costumes، حبيت نوريهم لكم وحبيت نوري لكم الثمن ديالهم باش تكون عندكم فكرة à peu près. La veste من هيك ولتحت مدايرين السراول ديالهم، كل واحد ب la taille ديالو. وصبابط كلاسيك اللي راهم مقترحينهم مع هاد les costumes، عندهم هاد les modèles. ومرة على مرة في Primark يغيروا لهنايا الديكورات اللي حاطينهم، كيما دوكا راهو عندهم thème تاع la Noël، يعني هم دايرين ديكورات تاع la Noël. نخليكم مع الجولة. قلت لكم سبقت في الطابق الأول، لهنا رانا هابطين للطابق الثاني، على خاطرش لتحت دايرين ملابس النساء والاكسسوارات ديالهم. من داك يديروا هكذايا بعض الاثمنه اللي تكون مناسبة، مثلا كيما هادو ما يصولديو فيهم هاد البلايغ تاع الصيف، شوفوا شحال لقينا الثمن ديالهم. انا جيت نوري لكم هاد السراول تاع الجين اللي راهم دايرينهم، كامل الاشكال وكامل الالوان، يعني لهنا وعندك الاختيار وكل واحد واش يحب، كيما هاد الازرق ال clair وال foncé. وال gris. وحتى الاسود. الاشياء اللي عجبتني هما هاد المرايات اللي راهم دايرينهم اللي جايين بالاضواء ديالهم. شوفوا هديه شحال عجبتني بال LED، هذه تشعل الضوء ديالها LED. جربت لهنا نشعلها وما شعلتليش، يمكن خاصت لها pile ولا la charge. هاو الثمن ديالها. هادو خاصين ب les massages. وهذا مساج تاع الراس ثاني مليح، هذايا واحد اللي يستعملو. حتى هاد النوعية تاع les pochettes عجبتني، فكرة الهدية ثاني مليحة. وعلى بالكم لهنا راهو جا الموسم تاع الهدايا ديالهم، راهم عندهم بزاف اقتراحات للهدايا. مثل هاد البيجاما اللي راهم مجهزينها في علبة جاهزة للهدية، يعني حاجة شابة présentable. وحدة جديدة. هاي خلاص، bye bye. كملت المشتريات ديالي وجينا نديرو la chaîne باش نخلصوهم ونخرجوا. لقينا الليل كان زاد طاح اكثر. مور ما خرجنا من Primark درنا جولة خفيفة في لهنا في بونايري على هاد les vitrines اللي كاينين برا. لهنا هاد المكان هذا راني في الدخلة تاع Alcampo. في الحقيقة ما دخلتلوش لأنه الوقت كان شوية متأخر. دخلت لبعض les vitrines الأخرين ما صورتهم لكمش. تعرفوا التصوير بالسبت يكون شوية صعيب مع الغاشي، ولكن هذه هي جولة خفيفة درناها. حوسوا دراري وقضاو واش كانوا خاصهم. خرجنا من المطبخ وحوسنا شوية وخرجنا دراري وخرجتكم انتوما تاني ما نسيتكمش، ديتكم في جولة خفيفة معايا. نتمنى من كل قلبي أنها تكون عجبتكم. كانت هذه هي الجولة ديالي اليوم في بونايري، ديتكم معايا ال Primark باش قضيت الأمور اللي كانوا خاصيني، وإن شاء الله تكون عجبتكم هذه الجولة، إن شاء الله تكون خفيفة على قلوبكم. وإلى عجبتكم ما تنسونيش بال like وبالاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركش. وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديوهات الجايين. السلام عليكم.